السلام عليكم حبوباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديدة على قناتي، قناة اميره تيفي. لاول مرة تشوف القناة ما تنساش تضغط على الزر الاحمر اللي كيوصلها كل ما هو جديد وتفعل الجرس هكا باش يلحقوها كامل les notifications كي نحط لكم les vidéos. Voilà حبوباتي، كيما شفتوا في le titre تاع la vidéo، اليوم حنكملوا سلسلة التحضيرات والتنظيفات والتجهيزات لاستقبال شهر رمضان المبارك الكريم. ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والستر والهنا والربح يا رب العالمين. كيما راكم تشوفوا بديت لكم la vidéo هكذايا، كنت نلعب هكذا شوية مع القط، قلت ن partager معكم هاد les petits moments. Voilà، ومن بعداتيك نديرو le grand ménage اليوم ل ma chambre و voilà، وجبت لكم تاني un bon plan بزاف شباب كيما راكم تشوفوا. تبعوا la vidéo حتى للاخر، وهكذا ما تنساوش حبوباتي ت partager و la vidéo هكذايا وتخلوا les j'aime وتخلوا les commentaires شباب كيما نتوما. ونقول لكم يعطيكم الصحة على التشجيعات تاعكم، ويعطيكم الصحة على les j'aime، على les commentaires، على ال partage، على اللي دارت abonner من جميع وحده، parce que la chaîne راهي تكبر نهار بعد نهار. كل ما نرقد ونوض يخرجوا لي les notifications. Merci beaucoup البنات. Voilà حبوباتي، نبداو le grand ménage تاع la chambre. بسم الله، يلا نبداو كيف كيف. اول حاجة بديت بها هما طويت الحوايج. Bon، الحوايج انايا toujours à jour مع حوايجي في الخزانه، toujours نحبهم متبقين، ريحتهم تكون شابه. Donc voilà، ماشي عاود طويتهم ولا، هادو ما حوايج كانوا مغسولين، donc نحيتهم من الحبل وبديت نطبق فيهم هكذا، نحيتهم كامل متريق باش كي نبدا nettoyer à l'aise. Voilà حبوباتي، وانتم كتبوا لي تحت في les commentaires، قولوا لي est-ce que بديتو، est-ce que مازال، واش راكم ديروا، واش راكم تسناو. Voilà، وهنايا كانت لحقتني la commande ديالي، ما نقولكمش شنو هذه حتى la fin تاع la vidéo. Voilà حبوباتي، الحاجة الاولى اللي بديت بها هي بديت نغسل في les lustres، يعني مسحتهم bien بالطبع بتليق مشمخ ب la javel وكلش، وعاودت نشفتهم bien. Donc ما نقدرش نعاود نحيه parce que ما نعرفش نعاود نركبو، واذا نحيتو حكاية باش نعاود نركبو. Voilà، مسحتو هكذاك. ومن بعد رحت les cadres، نحيت كامل les cadres اللي كانوا في la chambre. كاين des cadres واحد اخرين فيهم les photos تاع la famille، donc ما نقدرش نوريه لكم من الجهة اللي من هيك، donc c'est pour ça وريت لكم غير هاد le côté. ومن بعد هكذايا بال balai، كنت هذا وين شريتو كان جديد، donc مسحت به كامل هكذا ال plafond، الحيط، يعني on sait jamais تكون كاش غبرة، كاش حاجة لاصقه هكا في ناشفه، يعني حكيتو يعني شغل كيما نقولوا حنا باليت الحيط، باليت ال plafond، باليت الكوانات. Voilà، نحيت كامل الغبرة هذيك اللي تكون لاصقه هكذا في الحيط. ومن بعد البنات رحت جبت هذاك le balai magique ديالي، كنت شمختو في الماء والايزيس و la javel، donc هكذايا وراني نمسح كامل الحيوط من الفوق للتحت، جوزت لهم كامل ب la javel هكذا باش une tache كاش حاجة ولا تروح. وهنا كيما راكم تشوفوا دنيت les canapés هكذا للوسط تاع la chambre، يعني باش نسيق موراهم ونمسح كلش موراهم. Donc راني نمسح هنايا في les cadres، بديت بيهم، درت لهم هذاك lave-vitre، donc مسحتهم به بالطبع ب le chiffon microfibre كيما دائما نقول لكم هكذا باش يخرجوا يشعلوا. ومن بعد bien sûr que عاودت بلاصيتهم. Voilà يا البنات، donc نبداو غير بالعقل بالعقل باش كي يلحق رمضان ان شاء الله نعاودو غير حاجة خفيفة، غبرة ولا مسيحه هكذا، يعني حاجة خفيفة ونكونوا à jour مع الحاجة تاعنا باش هكذا ما نعياوش plutôt. وراكم تعرفوا مازال السلسلة طويلة، مازالها طويلة. Donc هنايا سيقت مور ال canapé، يعني سيقت كاع تيك الدنيا بالطبع، فحفحتها هكذا ب javel، سوني بون، ايزيس. Voilà، كنت استعملت هذاك البتراء كيما partagé ت déjà معكم في la vidéo اللي قبل هادي. ودوكا جيت باش نشف القاعة هكذايا، وبلاسيت les rideaux تاني، بدلت les rideaux تاوعي، غسلت تواقي، les persiennes. Voilà، كنت نحيتهم ديتهم la salle de bain، ما قدرتش نصور معاكم. و voilà، هم ليك الحوايج توعي مطويين متبقين، donc كي نكمل انايا ندير لهم brume هكذا باش كي نفتح الخزانة تجيني ريحه شابه، و toujours نحبها تكون مرتبه. Voilà، وهنايا البنات لحقتني la commande كيما وريت لكم في بداية la vidéo من عند le Drap Délix. Voilà، خدمت لي هاد ما نقولكمش des parures de draps ولكن des couettes فيهم يعني كيما راكم تشوفوا زوج مخايد و la housse تاعهم. خدمتها بالطبع القماش qualité بزاف شابه وال service ديالها très rapide، كيما تقولوا لها كيما تخدم لكم كيما الذوق تاعكم. Les couleurs انا خيرتهم، القماش انا خيرته، كلش انا خيرته، هي خدمت لي برك على حسب واش كنت حابه. Donc voilà، عطوني رايكم كيفاش خرجت la chambre مع الاخر. Voilà البنات، بلاسيت les rideaux تاني في ال rose كيما راكم تشوفوا، درت حاجة girly و les couettes انا خيرت هاد la couleur gris بال rose هكذا باش نبدل شويه. ومن بعد هنايا راني ندير هكذا في ال brume، نحبها هكذا ريحتها في الفراش في حوايجي كيما راكم تشوفوا. راح نخلي لكم la page ديالها هنايا البنات ونزيد نخليها لكم لتحت في صندوق الوصف، اللي تحب تروح تكوموندي عليها. عندها les prix تاعها raisonnables وعندها كامل les catégories، كاين ال simple كاين واش تحبوا. دخلوا la page تاعها وتمتعوا يا البنات، ما عندي واش نقول لكم. ولا المعاملة تاعها بزاف هايله. La première fois نكوموندي عندها وتلحقني commande هكذايا تمتم بلا ما نعيا، تفهمك، تمدلك les détails، تقول لك واش est-ce que تحبي هادي ولا هادي، يعني ما شاء الله. Donc voilà حبوباتي، طوني رايكم، قولوا لي نتوما est-ce que درتو ولا مازال، واش راكم رايحين ديروا. Donc انايا هاد السمانه نزيد نبارطاجي معكم واش راني ندير واش راني نبارطاجي. Donc voilà حبوباتي، نقول لكم تهلاو في رواحتكم، تهلاو في صحيحتكم. نقول لكم اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. Voilà البنات، نقول لكم روحوا عندي الانستغرام اللي راهو لتحت في صندوق الوصف. نقول لكم تهلاو في رواحتكم، بقاو على خير.